اكو واحد من شيعة امير المؤمنين يسموه حنظلة بن مرة الهمداني، يقول لما قتلوا مسلم طلع يقول ولا يدري وش اللي صاير في شوارع الكوفة، ما شاف الا الناس تتفرج والعساكر قسمين في شوارع الكوفة. يقول مد ببصره ما شاف الا جنازتين تجران في الاسواق. قال أنا سنين من أيام أمير المؤمنين وأنا ساكن الكوفة لا شفت سبايا دخلوهم، لا رؤوس قطعوهم، لا أجساد صلبوهم، لا أجساد سحبوهم. أسألكم هالجنازتين إلى من؟ قالوا لا تتكلم يا حنظلة، هذه هالجنازتين إلى 2 من الخوارج. منهم هالخوارج اللي ما ندري عنهم، أشر على واحد من الأجساد، قالوا هذا اللي أشرت عليه الخارجي مسلم ابن عقيل. قال وأسفاه هذا من بني هاشم، هذول من أولاد النبي صلى الله عليه وآله، هم من نسب رسول الله، تقولوا عنهم خوارج. يقولوا من شدة الموقف أخذته الحمية وشهر السيف وقتل إلى ما يقارب 15 إلى 20 رجل من شرطة بن زياد، لزين ما قطعوا راسه وربطوا جنازة بالإحبال. وذاك اليوم كم جنازة الحين جروها؟ 3 جنايز. اكو معلومة انا اجيبها، دخلت السبايا الى الكوفة من الاوامر التي امرها ابن زياد، قال اللي بيطلع يتفرج اسحبوا الاسلحة كلها، هذا امر. اللي بيطلع برا بيتهم ما يطلع بسلاح. قالوا ليش تسحب اسلحتنا يا ابن زياد؟ قال اي احد يشوف راس الحسين، اي واحد بيشوف بنات رسول الله يمكن تاخذه الحمية، مثل ما صنع حنظلة حينما رأى جنازة مسلم تجر في الطرقات. يقولوا جروا الجنازة وكانت 3 جنائز تجر. قالوا إلى ابن زياد وين نودي الجنائز يا ابن زياد؟ قال رموها في كناسة الكوفة. تدري عن وش الكناسة؟ يعني أجلكم الله في وين؟ في المزبلة. ذيك الليلة ولا واحد من الرجال ضرب على صدره وقال أنا دانا باقوم باوار الجنازة. امرأتين في ظلمة الليل، الأولى زوجة ميثم التمار والثانية هي زوجة هاني بن عروة. كتب التاريخ يجيبوا اسم زوجة هاني، أما زوجة ميثم التمار ما وقفت على اسمها. أخذوا 3 الجنايز، أول جنازة واروها جنازة هاني في بيتهم. اللي بيروح إلى زيارة ال40 إذا رحت إلى مسجد الكوفة وقفت إلى زيارة هاني مدفون في بيته، مسلم دفن في الجهة المقابلة، لكن هنالك تردد من المؤرخين. هذا حنظلة وين دفنوه؟ هو عند مسلم، هو عند هاني، هو في طريقهم ما بين مسلم وهاني، الله العالم.